جبت كيكه من ورا العيال. اولادي دول مشكله، لو شافوها ياكلوها. طب وليه انا كده برواقه واكلها. معلش يعني ايه. نسيت اجيب بقى ايه بقى سجاره اشربها في البكاسه كده في الخباسه قبل ما مراتي تشوفني. خليها هنا. ايوه بقى انا عاوزه العب انا وانت. ماشي نلعب بالليل في الساعه احلى في العربيه بتاعت الساعه. ايه ده؟ انت هتملي كده ليه؟ اقعد نقسمها. نقسمها للسن. عايز تضحك عليا؟ خد دي. خد دي. ايه ده؟ وبعدين تاكلوا الكيكه؟ قوم ليه؟ تعال وريني. لازم انت اهو. انا ما اعرفش ليه. اقول لك على حاجه، انا هوديك عند فلوس الاداب. تعال طريق الخرج يا عيال. ايه ده؟ ايه العربيه دي؟ سيبها ايدي الخرج بقى. العربيه بتتحول لانسان آلي. تعالى مالك في ايه؟ العربيه بتتحول لانسان آلي. العربيه بتتحول لانسان آلي؟ لا بص بقى انا هرميها. ايدك اتكسرت والعجله اتبهدل. بص بقى انا هجيب لك حاجه حلوه. هو فين كده؟ زاولتني اهو. فين؟ بص عشان تعرفوا ان انا بحبكم جبت لكم ايه؟ شيتوس جامد قوي. يا لهوي تخينه وطويله لا احنا نرمي المصاصه دي دلوقتي. اني الاطول بس دي اضخم منهم كلها. لا انت عايز تخاف بقى ايه ده؟ شيتوس بيس عشان دول انت برضه كده. انت عارف المطعم ازاي؟ ماشي يلا غزال. ده شيتوس. طب بصي بقى. عارفه الشيتوس ده؟ استنى ايه؟